مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم آمن تذكر جيران بسلام مزجت دمعا جرى من مقلة بدمي أم هبت الريح من تلقاء كاظمتي وأومض البرق في الظلماء من إظامي فما لعينيك إن قلت كفوفها متى وما لقلبك إن قلت استفق آهبي أيحسب الصب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرب لولا الهوى لم ترق دمعا على طلل ولا أرمت لذكر المال والعالم فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عدول الدمع والسقم وأثبت الوجد خطي عبرات وظنا مثل البهاء على خديك والعنب نعم سار طيف ما أهوى فرقني والحب يعترض اللذة بالألم يا لئيمي في الهوى العذري معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلومي أتتك حالي لا سري بمستتر عن الوشاة ولا دائب منحسب ما حمت للنصح لكن لست أسمعه إن المحب عن العذل في صممي إن اتهمت نصيح الشيب في عدلي والشيب أبعد في نصح عن الدهام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فإن أمارتي بالسوء ما اتعظت من جهلها بنذير الشيب والهرب ولا أعدت من الفعل الجميل قرا ضيف ألم براسي غير منتشم لو كنت أعلم أني ما أؤثره كتمت سرا مدالي منه بالكتب بل لي برد جماح من غواياتها كما يرد
جماح الخير باللجوم فلا ترم بالمعاصي كسر شهواتها إن الطعام يقوي شهوة النائم والنفس كالطفل إن تهمله شب على حب الرضاع وإن تفطمه ينفطم فاصرف وحاذر أن توليه إن الهوى ما تولى يسمي أو يصيبي وراعيها وهي في الأعمال سائمة وإن يستحلت المرعى فلا تصيبي كم حسنت لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن السم في الدسم واخشى الدسائس من جوع ومن شبع فرب مخمصة شر إلى التخام واستفرغ الدمع من عين قد امتلأت من المحارم والزم حمية الندم وخريف النفس والشيطان وعصيما وإنهما حضاك النصح فاتهم ولا تطع منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كيد الخصم والحكم أستغفر الله من قول بلا عمل لقد نسبت به نسلا لذي عقوب أمرتك الخير لكن ما تمرت به وما استقمت فما قولي لا تستقيمي ولا تزودت قبل الموت نافلة ولم أصلي سوى فرض مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ظلمت سنة من أحيا ظلام إلى أن اشتكت قدماه بالورم وشاد من زغب أحشاءه وطوى تحت الحجارة كشحت مطرف الأدم وراودته الجبال الشم من ذهب عن نفسه فأراها أيما شببي وأكد الجدأ فيها ضرورة إن الضرورة لا تعد على العصم وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة من لولاه لم تخرج الدنيا من الأدب محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من أرب ومن أجم نبينا الأمير الناجي فلا أحد أبر في قولنا منه
الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منقسم فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانه في علم ولا كرم وكلهم من رسول الله ملتبس غرفا من البحر أو رشفا من الديم وواقفون لديه عند حدهم من نقطة العلم أو من شلة الحكم فهو الذي تم معناه وصورته ثم صفاه حبيبا مالئ النسب منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم دع ما ادعته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم وانصر إلى ذاته ما شئت من شرف وانصر إلى قدره ما شئت من عظم فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمه لو نسبت قدره آياته عظما أحيا اسمه حين يدعى ثالث الرمم لم يمتحن بما تعيا العقول به حرصا علينا فلم نرتب ولم نهم أعيا الورى فهو معناه فليس يرى في القرب والبعد فيه غير منفحم كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكل الطرف من أمامي وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم نيام تسلوا حلم مبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم وكل آية أتى الرسل الكرام بها فإنما اتصلت من نوره بهم فإنه شمس فضل هم كواكبها يظهرن أنورها للناس في ظلم أكرم بخلق نبي زانه خلق بالحسن مستمل بالبشر متسم كالزار في ترف والبدر في شرف والبحر في كرم والدهر في همم كأنما وهو ورد من جلالته في عسكر حين تلقاه وفي حشمك كأنما اللؤلؤ المكنون في صدف من ماء نيمتك منه ومبتسم لا طيب يعدل تربا ضم عظمه طوبى لمنتشك منه وملتزم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أبانا مولده عن طيب عنصره يا طيب مبتدأ منه ومختتم يوم
الفرس أنهم قد أنذروا بحلول البؤس والنقم وبدأ ونكسرا وهو منصدع كشمل أصحاب كسرى غير ملتئم والنار ضامدة الأنفاس من أسف عليه والنار سائل العين من سدبي وسأسى وتأن غاضت بحيرتها ورد واردها بالغيظ حين ضمي كأن بالنار ما بالماء من بلل حزنا وبالماء ما بالنار من ضرم والجن تجف والأنوار سطيعة والحق يظهر من معنى ومن كلم عام وصم فإعلان البشائر لم تسمع وبريقة للدار لم تشمي من بعد ما أخبر أقوام كاهنون بأن دينهم المعوج لم يحكم وبعدما عاينوا في الأفق من شهب منقضة وفق ما في الأرض من صنم حتى غدا عن طريق الوحي منهزم من الشياطين يقف إطراق هزيم كأنهم أهربا أبطال أبرهة أو عسكر بالحصى من راحتيه رمي نبدا به بعد تسبيح ببطنهما نبدا المسبح من أحشاء ملتقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه أنا ساق بلا قدم كأنما سطرا لما كتبت فروعها من بديع الخط باللقب مثل الغمامة أن سار سائرة تبكي بحر وقيس للعتير حميد أقسمت بالقمر المنشق إن له من قلبه نسبة مبرورة القسم وما حوى الغر من خير ومن كرم وكل طرف من الكفار عنه عميق الصدق في الغر والصديق لم يذم وهم يقولون ما بالغار من أرم ظنوا الحمام وظنوا العنكبوت
آية الله أغنت عن مضاعفة من الدروع وعن عال من الأطم ما سابني الدهر طيبا واستجرت به إلا ونلت جوارا منه لم يضم ولا التمست عند الدارين من يده إلا استلمت الندى من خير مستلم لا تنكر الوحي من رؤياه إن له قلبا إذا نبت العينان لم ينم وذاك حين بلوغ من نبوته فليس ينكر فيه حال محتلم تبارك الله ما وحي بمكتسب ولا نبي على ضيب بملتهب كم أبرأت وصبا باللمس راحته وأطلقت أربا من رفقة اللمم شاب دعوته حتى حكت مرة بالأعصر الدهم بعارض الجد أو خلتا بطاح بها سيبا من اليم أو سيلا من الهرب مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دأني ووصفي آيات الله ظهرت ظهور نار الكرى ليلا على عالمي فالذر يزداد حسنا وهو منتظم وليس ينقص قدرا غير منتظم فما تطاول أمل المديح إلى ما فيه من كرم الأقلام والشيم آية حق من الرحمن محدثة قديمة صفة الموصوف بالقدم لم تقترن بزمان وهي تخبرنا عن المعاد وعن عاد وعن إرم دامت لدينا ففقد كل معجزة من النبيين إذ جاءت ولم تدم محكمات فما تبقينا من حبه لذي شقاق وما تبغين من حكم ما حرمت قط إلا عدم هرب أعد العاد إليها ملكي يا سلام ردت بلاغتها دعوى معارضها رد الغيور يا ذا الجاني عن الحرم لها معان كموج البحر في مدد وفوق جوهره في الحسن والقيام فما تعاد ولا تحصى عجائبها ولا تسام على الإكتار بالسام قرت بها عين قارها فقلت له لقد ظفرت بحبل الله فاعتصمي إن تتلوها خفة من حر نار لضاءت فتحرى لضى من وردها الشبيب كأنها الحوض تبيض الوجوه به بنا
العصاة وقد جاءوك كالهمم وكالصراط وكالميزان معدلة فالقسط من غيرها في الناس لم يقم لا تعجبا لحاسد راح ينكرها تجاهلا وهو عين الحديث الفهم قد تنكر العين ضوء الشمس من رماد وينكر الفم طعم الماء من سقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا خير من يمم العفون ساحاته سايا وفوق متون الأينوك الرسم ومن هو الآية الكبرى لمعتبر ومن هو النعمة العظمى لمغتنم سريت من حرم ليلا إلى حرم كما سار البدر في داج من الظلم وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترمي وقدمتك جميع الأنبياء بها والرسل تقديم مخدوم على خادمي وأنت تغترك سبعة مقابهم في موكب كنت فيه صاحب العالم حتى إذا لم تدع شوا لمستبقين من الذنوب ولا فرقا لمستنبين خافت كل مقام بالإضافات إذ نوديت بالرفع مثل المفرد العالمي كيما تفوز بوصل أي مستتر عن العيون وسر أي مقتدر فحزت كل فخار غير مشترك وجزت كل مقام غير مزدحم وجل مقدار ما وليت من رتب وعز إدراك ما وليت من نعم بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا من العنايات ركنا غير منهدم لما دعا الله داعينا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم رأت قلوب العداء
أنباء بعثته كنبأة أجفلها غفلا من الغنم ما زال يلقاهم في كل معترك حتى أتوا بالقنا لحما على وضمي ودوا الفرار فكادوا يغبطون به أشلاء شالت مع الإقبال والرخام تمضي الليالي ولا يدرون عدتها ما لم تكن من ليالي الأشهر الحرم كأنما الدين ضيف حل ساحته بكل قلب إلى لحم العدا قارب يجر بحر خميس فوق سابحة يرمي بموج من الأبطال ملتطب من كل منتدب لله محتسب يسكو بمستصل للكفر مصطلب حتى غادت ملة الإسلام وهي بهم من بعد غربتها موصولة الرحم مكفولة أبدا منه بغير أب وغير بعل فلا تيتم ولم تئبي فوق الجبال فساد عنهم مصادمهم ماذا رأى منهم في كل مصطدم وسل هنينا وسل بدرا وسل أحدا رسولا هدف لهم أدهى من الوخاب المصدر البيض عمرا بعدما وردت من العيد كل مسود من الإمام والكاظمين بصبر للخط ما تركت أقلام محفتي من غير منعجم شاك السلاح لهم سيما تميزهم والورد يمتاز بالسيما عن السلام تهدي إليك رياح النصر نشرهم فتحسب الثرى في الأكمام كل كبير كأنهم في ظهور الخير نبذر من شدة الهزم لا من شدة الهزوم طارت قلوب العدا من بأسهم فما تفرق بين البهم والبهم ومن تكن من رسول الله نصرته إن تلقاه الأسد في أجامها تجمي إن تلقاه الأسد في أجامها تجمي ولن ترى بولي غير منتصر به ولا من عدو غير منقسم أحل أمته في حفظ ملته كالذي حل مع الأشبال في أجله كم جدلت كلمات الله من جدل فيه وكم هصم البرهان من عظيم كفاك بالعلم في أمي معجزة في الجاهلية والتأديب في اليتم
حبيبي في اليوتيوب مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم خدمته بمدح أشتكي به ذنوب عمر مضى بالشعر والخير إذ قلدني ما تخشى واكبه كأنني بهما هدي من النعم أطعت غاية الصبا في الحالتين وما حصلت إلا على الآثام والندم فيا خسارة نفس بتجارتها لم تشتري الدين بالدنيا ولم تسومي ومن يبيع آجلا منه بعاجل الله يا بالله الغبن في بيع وفي سلب إن أتينا عهدي بمنتقد من النبي ولا أبلي بمنصلب فإن لي ذمة منه بتسمية محمد صل عليه وأوفى الخلق بإذمامه إن لم يكن في معادي آخذا بيدي فضلا وإلا فقل يا زلة القدم حاشاه أن يحرم الراجم مكارمه أو يرجع الكر منه غير محترم ومنذ ألزمت أفكاري مدائحه وجدته لخلاص الخير ملتزم ولن يفوت الغنى منه يدا تربت من الحياة ينبت الأزهار بالحكم ولم أريد زهرة الدنيا التي تطفت يدا غير بما تنعلى آدمي مولاي اللهم صل عليه سلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطحي ومحمد عربي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطحي ومحمد عربي يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند حلول الحديث العميم ولن يضيق رسول الله جاءوك به إذا الكريم تجلى باسمه منتقم فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا نفس لا تقنطي من زلات عظمات إن الكبائر يا الله بالغفران كالأمام أمامي
لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب العصيان في القسام يا ربي واجعل رجائي غير منعكسين لديك واجعل حسابي غير منخرمي والطف بعبدك في الدارين صبرا متى تدعوه الأول ينهزمي وذل صحب صلاة منك دائمة على النبي بمنهل ومنسجم ما رنحت عذبات البدر وأطرب العيسى عاد العيسى بالنظم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم والآل والصحب ثم التابعين فهم أهل التقى والنقاء والحلم والكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى يا حبيبي يا رسول الله سيدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ سيدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر إلهي لكل المسلمين بما يتلوه في المسجد الأقصى وفي الحرم بجاه من بيته بطيبة حرام واسمه قسم من أعظم القسم وهذه بردة المختار قد ختمت والحمد لله في بدء وفي ختم أبيضها قد أتت 60 ما 100 فرج بها كربنا يا واسع الكرم وارحم بها شيخنا يا واسع الكرم واحفظ بها شيخنا يا واسع الكرم